كل شيء زوين الحمد لله. الله يلقيك الرباح في ما مشيتي في ما صديتي، اقضي حاجتك بلا حضرتك بلا شوار، اقضي الحق سبحانه ورضات الوالدين اوليد. واش دعيوا مع الجمهور اللي كيشوفنا تا واش دعيوا؟ الله يجعلها لك الجمهور الناس اللي كيشوفونا في يكونوا تا هما معاكم على خير وبخير، كل ايام ديالكم زوينه قدامهم ان شاء الله. دعيا مع مولي الخيل تا هما، مولي الخيل عنامهم ديما واقف عمره ما يطيح ان شاء الله. تاهم الداعي مع مولي الخيل ترفع هذا الوباء باش الشعر ما يسمعش. يا ربي يا وليدي هذا العام غادي يعمر الموسم ويعمر بخير ويكون لهنا وتكون المناداده وشي حن على شي وشي عطف على شي ان شاء الله بعيطة الله. ان شاء الله سمره دعيوا مع هذه الوالده يا وليدي ان شاء الله تفتحوا المول السماش ونرجعوا ثاني للبارود ان شاء الله. غادي نتركبوا هذا العام على خير وبخير لا طول العمر طول السنين. امين. وهذا الشيء ما غاديش تحضروا ليه ما تشوفوش حاجه خايبه ابدا يا وليد. امين يا رب. وليد سي الله ينورك يا وليد. امين. سي الله يسقيك فيما مشيتي دايز. امين. الحافة ما تشوفوا نهار خير ما تشوفين مجموعين كاملين.